يا لا يا لا لا يا لا لا قالت تعال اجلس نحل الخلافات أنا تعبت من الحكي والإشاعة أبيك تعطيني من الوقت ساعات واللي تبيه يصير سمع وطاعة جفيتني حتى من الاتصالات الله يا كبر الجفا والقطاع مرة غلطوك انها 10 مرات والعفو منك وعندك الاستطاعة جفيتني حتى من الاتصالات الله يا كبر الجفا والقطاع مرة غلطتك انها 10 مرات والعفو منك وعندك الاستطاعة قلت اسمعيني انت حلو الأوقات اليوم شوفك ما عليه الطماع ولاني بمتحسف لقطع العلاقات اللي وصلني جز قلبي وراعه وعز نفسي عند دروب المتاعات مالي وبراق تعدى شعاع والشوق مات ولا بقي غير الآهات وذكرى صدى صوت كرهت استماعه ما دورت ورا فاية فوات يردني عن حلو الاشياء القناة والله ما ادور وراه فاية فوات يردني عن حلو الاشياء القناة بعز نفسي عند دروب المتاهات ملي وبراق تعدى شعاع والشوق مات ولا بقي غير الآت وذكرى صدى صوت كرهت استماعه والله ما ادور ورا فايت
فات ردني عن حلو الاشياء القناعة يردني عن حلو الاشياء القناعة.